تكلمنا أن حسب معرفة الناس لأولاد الأئمة المعصومين عليهم السلام، لا سيما سيد الشهداء صلوات الله عليه وزينب الكبرى عليها آلاف التحية والثناء، إذا يعرف الناس منزلتهم وكرامتهم ومقام عند الله عز وجل فلا يحتاج أن يذكر مصائبهم، بمجرد ذكرهم وذكر الكربلاء وذكر ما جرى عليهم هذا كافي للبكاء. صحيح. وهذا كافي، كما أن عند آية الله جوادي آملي وآية الله وحيد الخراساني بمجرد أن يذكر خطيب باسم الزهراء صلوات الله عليها يبكي، لأن ما جرى عليهم يتذكر في أفكارهم وفي قلوبهم، فهذه المصيبة عظمى، فبحسب معرفتهم يكون يزداد المصيبة أكثر. أحسنت. إذن يعني حب الحسين صلوات الله وسلامه عليه لا يحتاج يعني بأن أترجم هذا الحب أنا. أحسنت. هو موجود بكل اللغات، منهم من يقوله بالباكستاني، واحد يقوله بالعراقي، واحد يقوله بالأفغاني، واحد يقوله بالإيراني، واحد يقوله بالأمريكي، واحد بالكندي. كانوا أكو ضيوف أمريكان وكنديين ما صار يعني اللقاء وهام لأن هم يعني ذهبوا مشي على الأقدام وما قدرنا، بأن أكو ضيوف أيضا من الصين وعندهم موكب الآن الصين، واحد يقول بالصيني، واحد يقول كل لغات العالم اجتمعت لتقول كلمة واحدة لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. وهو مفهوم، من يقول لبيك يا حسين تفهم كل اللهجات. وإذا الحسين صلوات الله عليه في كربلاء يأتي في أذهانهم بمجرد لفظ لبيك يا حسين، معناه احنا هنفدي أنفسنا وأموالنا وأولادنا وكل ما عندنا، كل ما نمتلك نفدي على الحسين صلوات الله عليه. صلوات الله عليه يا أبا عبد الله. أيضا شيخ